عايزاك تقولي 3 ايام ورا بعض من ايام بشرط ما تقولش ولا اسم من اسماء ايام الاسبوع. ازاي دي بقى؟ امبارح كان ايه؟ امبارح كان الارب. والنهارده؟ خميس. بكره؟ جمعة. عايزه 3 ايام ورا بعض بشرط ما تقولش اسم من اسماء ايام الاسبوع. انا قلت ايه؟ بس انت قلت ايام ثلاث ايام من ايام الاسبوع. 3 ايام ورا بعض بشرط ما تقولش اسم من اسماء ايام الاسبوع. انا دلوقتي بقول لك امبارح كان ايه؟ الارب. النهارده؟ خميس. بكره؟ الجمعة. انا قلت ايه؟ اربع خميس وجمعة. انا قلت 4 5 جمعه. لا انا اللي قلت. انا بقى قلت ايه؟ انت قلت ايام الاسبوع مش 3 ايام. لا انا قلت سائل امبارح ايه؟ الارب. بكره؟ خميس. النهارده؟ النهارده الخميس، بكره الجمعة. انا قلت ايه؟ الاربع والخميس انا والجمعة. قلت 4 و5 وجمعه ولا انت اللي قلت 4 و5 وجمعه؟ اللخبطة دي يا عم، تعالى قول معايا. استنى، ايه ده بس؟